كاع الصوالح اللي نبغيهم. نبغي الطاكوس، نبغي الكيتشوب، نبغي les frites، نبغي la glace، نبغي les pâtes، نبغي سباكيتي خضر، نبغي شامبينيون خضر، نبغي زيتون خضر، ونبغي les fraises، نبغي التفاح الاحمر، نبغي les cerises، نبغي العنب. واش راكي حابة ثاني؟ راني باغية نروح la salle de sport، ماما راهي تروح لها، راني باغية ندير فيها la danse classique. ندير لكم la danse classique واش نعرف؟ قالوا لنا تعرفي تغني. نعرف نغني واحد الغنية وقالتها لي ماما زوج. في وسط الميدان يقف في أناني، يخفف الزحام ويحفظ النظام، في فمه الصفارة يعطي بها الإشارة، الفرد والجميع في أمره مطيع. كنت تتعلمها. بس كنت تقراها وتسبق. قالوا على بنت عمر وقالوا عليها الناس صفت عمر وقالوا عليها.